السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبختنا لليوم هي معكرونة بالبشاميل. كيس معكرونة وثلاث كوابات مي وربع كوب طحين ومعلقتين زيت وظرفين ماجي وربع قالب زبدة ورشة فلفل وملح وصدر دجاج وبصل ومعدنوس وبجبن. جهزنا البشاميل والحشوة والمعكرونة سلقناها، وهلأ راح نبدي نساويه. دهنا البايركس بالزبدة، وهلأ راح ننزل أول شي المعكرونية. هلأ راح ننزل الحشوة الصدر الدجاج. هلأ راح ننزل البشاميل، وحطيت فوق الحشوة معكرونية، وهلأ راح ننزل البشاميل. بسم الله. وورا ما كملناها راح نحطها بالفرن، وقبل ما تستوي ب10 دقايق نحط فوقها الجبن. هلا صارت جاهزة للأكل، جربوها، صحة وعافية.